وين الخوذه مالتك؟ ماكو خوذه جو. هاي خوذه؟ لا، مو اذا خوذة. وقعت هاي تحميك؟ لا والله ما يصير. وين الكسارات وينها؟ ماكو والله. شنو هاي الشحاطه؟ انت وين رايح؟ رايح اللي انت نزلت حارة تنزل حارة. انت تقدر سيدي العزيز بس تقدر- من رخصتك، إيه، بس من رخصتك. تقدر تساله. تمام. إيه. حارة شنو حارة؟ شو اسمه؟ اذا توقع من الماطور تدري شو يصير بيك؟ اي. الحار خليه يفيدك. نعم، صحيح. وين تلقى روحك؟ اذا لقيت روحك لحقت لقيت روحك بالمستشفى، عليكم السلام. صحيح. يا اخوي صحيح والله. ما يصير، ابو المحل مبلغك خلي خوذه اي وكساره، والله مبلغني. تلبس تكرم حذاء، صحيح. وليش ما تلتزم يابا؟ يابا حارة ما مو اقدر. لمصلحتك يابا؟ اي صحيح بس حارة شو اسوي؟ حارة؟ اي والله. اي هسه احنا لما نقول لك الجو حار راح ننزل الدراجة مالتك، نعم. شوف الحار يفيدك؟ يابا ما مزبوط. يصير يا اخي، ما يصير يا صديقي، انت هذا جاي تاذي روحك. صحيح. ابو المحل يريد مصلحتك. صحيح. وابو المرور يريد مصلحتك. صحيح. لا تتصور اني ما اريد مصلحتك. صحيح. تلبس خوذه وكساره وتلبس تكرم حذاء ويلا تسوق.